ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيلمنا النهارده بيبدا بجندي مرتزقه اسمه تايلر اللي بيكون قاعد بينزف دم بكميه كبيره جدا بعد حرب طويله. بنرجع بالزمن علشان نعرف ازاي تايلر وصل بيه الحل كده. بيروح للهند علشان يشوف طالب مدرسي اسمه اوفي بيخلص الحصص اللي عليه وبيقعد مع صحابه في فتره الغداء، وبيكون اوفي معجب ببنت صاحبته في المدرسه لكنه بيبص لها من بعيد وما بيكونش عنده الجرأه انه يكلمها. بيرجع اوفي البيت وهو حزين انه مش قادر يكلم صاحبته اللي معجب بيها، لكن بيقابله ساجو السكرتير ابوه المسؤول عن رعايته او في فتره غياب ابوه، وبيزعله ساجو لانه ما رجعش في الميعاد اللي ابوه حدده له وبيقول له ما تتاخرش تاني. بيطلع اوفي اوتو بيبقى متعصب من معامله ساجو معاه وبيقرر انه هيتمرد وهيعمل اللي هو عايزه، وفعلا بيخرج اوفي مع صحابه في نص الليل بدون علم ساجو، وبيسهر اوفي مع صحابه في نايت كلاب وبيعزم عليه واحد صاحبه بسيجاره مخدرات. بيشرب اوفي معاه مخدرات لكن بيعطيهم راجل الشرطه اللي قفشهم متلبسين، لكن الغريب ان الشرطي بيقتل صاحب اوفي وبيخطف اوفي بدل ما يقبض عليه. بيزور ساجو مع جان ابو اوفي في السجن وبيبقى مش عارف يودي وشه منه فين، وبيحكي له اللي حصل وان ابنه اتخطف، لكن مهاجان بيهدده وبيقول له انه لو ملقاش ابنه قبل عيد ميلاده هيقتله هو وعيلته كلها. بيمشي ساجو من عند مهاجان وبيبقى واثق ان مهاجان هيعمل كده فعلا لو ملقاش ابنه، وبيتكلم مع مراته علشان يلاقي حل، وبيقول لها انه مستحيل يقدر يدفع الفديه المطلوبه بعد ما اتحجز على فلوس مهاجان كلها. لكن ساجو بتجيله فكره بره الصندوق وبيفتكر انه يعرف مرتزقه متخصصه في المهمات الصعبه دي، وبيقرر انه هيبعت له علشان يجي ويكلفه بالمهمه الصعبه دي. وطبعا كلنا عارفين ان المرتزقه دي يبقى تايلر. بنروح للتايلر اللي بيبقى في رحله استجمام مع صحابه في استراليا، ويوم فجاه ينط من على ارتفاع كبير جدا علشان ينزل في الميه ويستجم فيها، وبيقعد تايلر في قاع الميه وهو كاتم نفسه لفتره طويله علشان يستجم وهو كنوع من انواع التدريب. وبيبدا يجيله ذكريات وهو ماشي على البحر وماسك ايد طفل. بيرجع تايلر البيت وبيلاقي واحده مستنيه هناك اسمها نيك، وبنعرف ان نيك بتشتغل معاه وهي المسؤوله عن المهمات اللي بتجيله. بتقول له نيجي ان في مهمه خطيره جدا قد تكون حياه او موت، وهي مهمه انقاذ ولد صغير اتخطف من عصابه كبيره، ورئيس العصابه دي اسمه امير عاصف، وبيكون حابس الولد الصغير في مدينه تحت سيطرته اسمها داكا. لكن تايلر بيقول ان المنطقه دي تابعه لزميلهم جاسبر وانه ممكن يقوم هو بالمهمه دي، لكن نيك بتقول له انه تقاعد ومفيش حد يقدر يعمل المهمه دي غيرك انت. بيسال تايلر عن اسم الولد المخطوف وبتقول له نيك ان اسمه اوفي، وبيوافق تايلر يتولى المهمه دي رغم خطورتها الكبيره. فبتستغرب نيك وبتساله عن سبب موافقته، فبيقول لها نوافق علشان الفلوس، لكنها بتبقى عارفه انه بيكذب وبتقول له نوافق علشان المهمه خطيره جدا وممكن يموت فيها وده اللي هو عايزه. وبنعرف ان تايلر مكتئب ومش باقي على حاجه. بيجتمع تايلر مع اعضاء فرقته علشان يعرف الخطه اللي من خلالها هينقذوا اوفي، وبيبدا تايلر في تنفيذ الخطه وبيقعد في مكان عام في مدينه داكا مستني مكالمه من العصابه. بيكون تايلر قدام العصابه هو اللي هيسلمهم الفديه، وفعلا تايلر بيجيله مكالمه من العصابه وبيقوم من المكان علشان يقابلهم، لكن بتيجي عربيه فيها افراد العصابه وبيخطفوا تايلر في العربيه وياخدوه للمكان اللي حابسين فيه اوفي. افراد العصابه بيكتفوا تايلر وبيسالوه عن الفديه، لكنه بيقول لهم انه مش هيسلمهم اي حاجه غير لما يتاكد ان اوفي عايش، وبعد كده هيبعت لاصحابه يجيبوا الفديه ويجوا. وفعلا بيتاكد تايلر ان اوفي عايش وبيقول لهم ان اصحابه هيجيبوا الفلوس ويحضروا. وبعد ما قدر تايلر يعطل العصابه بياخد 2 من العصابه وبيتحرك لنقطه الرؤيه للقناص اللي معاه في التيم اللي بيقدر انه يقتل واحد من افراد العصابه علشان تايلر يخلص على الثاني. وبياخد تايلر السلاح من رجاله العصابه اللي ماتوا وبيرجع للمكان اللي محبوس فيه اوفي، وبيتخلص من عدد كبير من افراد العصابه بكل احترافيه، لكن صوت ضرب النار بيجذب انتباه الناس اللي بره، وبيكون اهل مدينه داكا كلهم شغالين لحساب الامير عاصف، فبيجهزوا اسلحتهم علشان يواجهوا الخطر. وبيكون تايلر بيكمل على افراد العصابه وبيخلص عليهم، وبيكون من افراد العصابه ولد صغير اللي بيبقى مستخبي مستني فرصه علشان يقتل تايلر. وفعلا اول ما تايلر بيخلص على افراد العصابه كلها بيخرج الولد الصغير وبيصاب السلاح في اتجاه تايلر، لكن تايلر بيروح له وبياخد منه السلاح وبيقول له يلا من هنا يا بابا، وفعلا بيطلع الولد يجري، وتايلر بياخد اوفي يحطه في شنطه العربيه ويهرب. بنروح بعد كده الامير اللي مجمع شويه عيال صغيره على سطح بيت من البيوت وبيستوجبهم علشان يعرف مين اللي سرق الفلوس اللي ناقصه، وبيبدا الراجل اللي شغال معاه يزعق معاهم وبياخد طفل منهم وبيرميه من فوق المبنى، وبيكون لسه هيرمي الطفل التاني لكن واحد من اللي واقفين بيوقفه وبيقول له ان اللي سرق الفلوس هو الطفل اللي انت رميته دلوقتي. ومن هنا بيعجب بيه امير وبينادي عليه ويساله اسمك ايه، وبيعرف ان اسمه فورا، لكن ما بيكملش كلام معاه لان بيقاطعوا الشرطي من الشرطيين وبيقولوا انهم فقدوا الولد اوفي. بياخد تايلر اوفي لمكان المركب اللي هيهربوا منها وبيغيروا هدومهم، لكن امير بيبقى متعصب وامر بقفل مداخل ومخارج المدينه كلها. بنرجع بعد كده لنيجي اللي بيتكلم ساجو علشان تعرفوا ان اوفي معاهم وان دوره
وبيبعت الفلوس، لكن ساجو ما بيردش عليهم. وبتحس ان هيك في اللحظه دي بحاجه غريبه بتحصل، وبتأمر تايلر انه ما ياخدش اي خطوه قبل ما يفهموا ايه اللي بيحصل. وبنشوف ان في راجل مقنع اقتحم السفينه وقتل كل اللي عليها، انه كمان قدر يقتل القناصه اللي في التيم بتاع تايلر. وبيواجه تايلر علشان ياخد منه اوفي، لكن تايلر بياخد اوفي ويهرب. وبنعرف ان الطرف الثالث ده يبقى ساجو. بيهرب تايلر مع اوفي بالعربيه، وبيحاول اوفي يقنعه ان ساجو ده شغال مع ابوه انه يسلمه ليه، لكن تايلر بيقول له ان مهمته انه يرجعه لابوه مش لساجو، وان في احتماليه ان ساجو يكون شغال مع العصابه، دليل انه بيطرده، انه كمان مش هيقدر يسلمه للشرطه لان الشرطه في المدينه دي كلها تحت امر امير. وبنشوف سيارات الشرطه مع ساجو بيطاردوا تايلر. بيقدر تايلر يتخلص من واحده من سيارات الشرطه، وبنشوف ساجو اللي بيطارد تايلر لحد ما بيتصدموا الاتنين في مبنى كبير. بينزل تايلر واوفي يدخلوا المبنى ويحاولوا يهربوا، لكن ساجو بيطاردهم، وبيتفاجئ تايلر برجال الشرطه اللي بيطاردوه، لكنه بيقدر يتخلص منهم واحد واحد بكل مهاره. الوقت ده بيكون في واحد من رجال الشرطه بيلاحق اوفي، لكن اوفي بيقدر يهرب منه لحد ما تايلر بيخلص وبيقتل الشرطي اللي بيلاحق اوفي. بياخد تايلر اوفي وبيهربوا من سطوح لسطوح لحد ما بيفاجئهم ساجو، وبيتقاتل ساجو مع تايلر لحد ما بيقعوا هما الاتنين فوق المبنى. بيقوموا بيكملوا القتال، وبيكون تايلر متفوق على ساجو بشكل ملحوظ جدا، لحد ما بتيجي عربيه وتخبط تايلر، ودي بتكون فرصه ساجو اللي لازم يستغلها علشان ياخد اوفي. بيروح ساجو علشان ينقذ اوفي وهو متدمر حرفيا، لكنه بيسمع صوت استغاثه من اوفي، وبيعرف ان في مجموعه من رجال الشرطه بيحاولوا يمسكوه، لكن ساجو بيروح وبيقتلهم وبينقذ اوفي وياخده. ما بيلحقش ساجو يفرح بالانتصار، لان تيجي عربيه كبيره سيئه تايلر وبيخبطوا يطيروا، وبياخد تايلر اوفي في العربيه وبيهربوا. بيفكر تايلر في خطه، وهي انه يزيف موته هو واوفي، وفعلا بينط من العربيه هو واوفي والعربيه بتنفجر. بيوصل خبر لامير ان تايلر واوفي ماتوا، لكنه بيصر انه يشوف جثثهم بنفسه. في الوقت ده ساجو بيسرق جهاز لاسلكي من شرطي ميت علشان يقدر يعرف تحركاتهم. في الليل بيتاكد رجال امير ان تايلر واوفي ما ماتوش بعد ما بيشوفوا اثار الدم اللي في المكان. في الوقت ده امير بيسلم للشرطي الصوره لتايلر، وبيقول انه يامر كل المدينه انهم يتخلصوا من تايلر. بيوصل تايلر مع اوفي للمخبأ موجو، وبياخد ادويه مسكنه للالام علشان يقدر يتحمل الاصابات اللي عنده، وبيساعد اوفي في علاج جروحه. وفي الوقت ده بيكلم تايلر نيك اللي بتقول ان المهمه اتلغت، وان ساجو خانهم ودفع نص الفلوس بس، وقتل اعضاء الفريق علشان ياخد هو اوفي. وبتقول له ان في جسر على بعد 4 كيلو لازم يروحوا، وهتبعت له طياره ترجعه، لكنها بتقول له انه لازم يروح من غير اوفي لان المهمه اتلغت كده كده. في الوقت ده بيفتكر تايلر نفس المشهد اللي بيكون واقف فيه مع عيل صغير على البحر، وبيقول انه مهمته انه يرجع باوفي، وانه هيعمل اي حاجه علشان ينفذ المهمه للاخر. بيخلص تايلر المكالمه، وبيكون اوفي سمع كل حاجه، لكن تايلر بيطمنه انه مش هيسيبه وهيقربوا معاه. وبيقعد تايلر مع اوفي قعده حلوه، وبيتكلم اوفي معاه عن علاقته بابوه، وان ابوه بيعامله وحش جدا ومش مهتم بيه. وبنشوف ان تايلر بدا يشفق على اوفي ويزداد حماسه انه ينقذه وينفذ المهمه. ننتقل بعد كده لساجو اللي بيكون قاعد في شقه يرتاح ويعالج جروحه، وبيبص في المرايه علشان يشوف وشه اللي حرفيا متخرشم، لكنه بيبدا في علاج جروحه وبيعدل مناخيره المكسوره. وبيتصل على مراته يقول انه لو ما ظهرش في خلال 12 ساعه تهرب هي وابنها، وبيودع ابنه ومراته وبيقفل السكه. نرجع تاني لتايلر اللي بيجيله مكالمه من نيجو بتقول له انه لازم يتحرك حالا للجسر. ياخد تايلر اوفي وبيركبوا العربيه علشان يتحركوا، لكن بيتفاجئ تايلر بالموتوسيكل عليه ولدين صغيرين بيضربوا عليهم نار. بيهرب تايلر مع اوفي من العربيه وبيضرب الولدين وبياخد من واحد سلاح، لكن بيلاقي عدد من الاولاد الصغيره داخلين عليه وبيبدا بيضربهم تايلر من غير ما يقتل حد فيهم. بياخد تايلر اوفي وبيهربوا في المجال بعد ما جماعه عربيات الشرطه بدات تلاحقه، وبيتصل تايلر بنيجو بيقول ان الوضع عنده سيء جدا وانه محتاجه توصله بجزبر اللي مدله بحياته. وفعلا بيكلم جزبر علشان يجي يلحقه. بيوصل جزبر بعربيته وبياخدهم معاه للبيت، وبيقترح جزبر على تايلر انهم يفضلوا كل يوم قاعدين معاه لحد ما الدنيا تهدى بره. وبيستاذن جاسبر علشان يروح لمراته. في الوقت ده بيروح فوراد لامير وبيعتذر منه علشان ما قدرش ينفذ المهمه ويقتل تايلر، وبيكون قطع صباعه وسلمه لامير كنوع من انواع الندم انه ما قدرش ينفذ المهمه، وبيقول له انه عايز ينتقم من تايلر وانهم لما يمسكوه عايز هو اللي يقتله. في الوقت ده بيبدا امير ينصحه انه مهما كان قوي في حد اقوى منه انه ما كانش ينفع يقطع صباعه بالطريقه دي. بيطلع تايلر لاوفي علشان يديله اكل يتعشى، وبيكون اوفي صاحي فبيقعد يتكلم مع تايلر وبيقول له انه شايف ان اسم تايلر مش لايق عليه، لو كان اسمه براد كان هيبقى لايق اكتر. وبيسأله عن حياته هل هو متزوج ام لا. يرد عليه تايلر وبيقول له انه متزوج بس ما شافش مراته من مده كبيره جدا، وانه كان عنده ابن ومات من مرض السرطان، وانه بسبب شغله هو ما كانش قادر يكون جنبه. وبنشوف علامات الندم على وش تايلر اللي بيسيب اوفي وبينزل يقعد لوحده ويفكر. بيرجع جاسبر من تاني وبيتكلم مع تايلر وبيفتكروا ذكرياتهم مع بعض في الشغل. بعد كده بينصح جاسبر تايلر انه يقتل الطفل لان جايزه قتل الطفل $10 مليون. في الوقت ده بيحس تايلر ان جاسبر
جاسبر باعه فبيسأل جاسبر لو كان ليه علاقة بأمير، وفعلا جاسبر بيقول له انه عقد صفقة مع أمير انه يسلمه الطفل في سبيل انه يعفو عن تايلر. بتقوم معركة بين تايلر وجاسبر بعد ما تايلر عرف ان جاسبر بيستغله، وبنشوف ان جاسبر متدرب باحترافية زي تايلر بالظبط ومتفوق على تايلر بسبب جروحه، لحد ما بينزل اوفي من اوضته بيشوفهم بيتخانقوا وبيمسك المسدس وبيقتل جاسبر. بيقعد اوفي على السلم خايف بعد ما قتل جاسبر وبيقعد جنبه تايلر وهو حزين على موت صاحبه. هنا بيقول اوفي لتايلر انه عايز يرجع لبيته، وبيتصل تايلر بساجو علشان يطلب مساعدته بما انهم الاتنين عندهم نفس الهدف وهو انقاذ اوفي. فعلا بيتقابلوا في مكان وبيقول له تايلر انه عايزه ياخد اوفي ويهرب بيه للجسر، وهناك هيقابلوا الطياره هتاخدهم وترجعهم بلدهم تاني. على الجانب التاني تايلر هيشتت انتباه الشرطه ورجاله امير لحد ما يهربوا. تاني يوم بيبداوا فعلا في تنفيذ خطتهم، وبياخد ساجو اوفي في العربيه علشان يهربوا، وبيكون تايلر واقف في شباك بيت من البيوت وبيضرب نار على رجال الشرطه علشان يمهد الطريق لساجو واوفي علشان يهربوا. وبيكون امير والشرطي بيراقبوا كل حاجه من بعيد وما يقدروش يكشفوا خطه تايلر، ويامر امير الرجاله انهم يلحقوا تايلر. في الناحيه التانيه نيك بتكون اتجمعت مع التيم وبيروحوا الناحيه التانيه من الجسر علشان يمهدوا الطريق في هروب اوفي. بيوصل ساجو اوفي لكن بيبقى الطريق زحمه فما بيقدروش يوصلوا للجسر، وهنا بيقرر ساجو انه يكمل الطريق مشي هو واوفي، وفعلا بينزلوا علشان يكملوا الطريق مشي. لكن شكل ساجو بيلفت انتباه واحد من الضباط وبيكون لسه هيوقفوا، لكن ساجو بيخرج سلاحه وبيقتله هو وكل الضباط اللي في المنطقه، وده بيلفت الانتباه ليهم وبيخلي امير يامر رجالته انهم يتجهوا للجسر. وبيكون ساجو بيضرب نار على الضباط، بيخبي اوفي في اتوبيس لكن الضباط بيكون عددهم كبير جدا، وبيوصل الدعم للشرطه وبيكون ساجو محاصر من كل حته. بيتصل ساجو بتايلر علشان يعرفوا انه محاصر وبيقول له يجيله حالا، لكن تايلر هو كمان بيكون محاصر من رجاله امير. وفي الوقت ده بتوصل نيج وباقي التيم للجسر وبتساعد ساجو، وتضرب نيج طياره الشرطه بالار بي جي. في الوقت ده بيكون تايلر محاصر من رجاله امير، لكنه بيقدر انه يتخلص من عدد كبير منهم، وامير بيكون بدا يفقد صبره خلاص. بيقدر تايلر انه يوصل للجسر علشان يساند ساجو ونيج، وبيتكلم مع ساجو يساله عن مكان اوفي، لكنه بيقول له انه مستخبي في منتصف الجسر. في الوقت ده اوفي بيبقى شايف كل حاجه بتحصل من الاتوبيس، وبيبقى شايف ساجو اللي مشغول في قتل الضباط، وبيحس ان محدش هيقدر يحميه فبيقرر يتصرف ويهرب من الضباط اللي جايه عليه. فبينزل اوفي من الاتوبيس وبيبدا يستخبى في اماكن مختلفه بعيد عن الضباط. في الوقت ده بيكون ساجو قدر يتخلص من عدد كبير من الضباط ولسه رايح علشان يساند تايلر ونيج، لكن بيجيله رصاصه من بعيد تموته. وبنعرف ان الشرطي المساعد لامير متمركز في مكان مخفي وقاعد يقتل فيه، وبيقدر فعلا انه يتخلص من زميل نيج اللي كان قريب منهم. بتتحرك نيج وبتغير مكانها علشان تهرب من القناصه، وفي نفس الوقت بتحاول تعرف مكانه علشان تتخلص منه، وبتدور نيج عليه لحد ما بيضرب رصاصه في كتف تايلر. من هنا بتقدر نيج تحدد مكانه وتتخلص منه قبل ما يقتل تايلر. هنا بيقعد تايلر ويسند ظهره على العربيه في مشهد درامي حزين، وبيكون ده المشهد الافتتاحي للفيلم. وبيجيله اوفي وهو حزين عليه وبيحاول يساعده، لكن تايلر بيقول له يجري بسرعه في اتجاه الطياره، وبينفذ اوفي امره بيجري في اتجاه الطياره وبتساعده نيج لحد ما بيوصل ليها. ويقوم تايلر يمسك سلاحه ويبدا يقتل في الضباط واحد واحد لحد ما بيقدر انه يتخلص منهم كلهم. وبيكون ماشي في طريقه للطياره، لكن فراد بيجي من ظهره وبيضربه رصاصه. بتضرب نيج نار على فراد علشان يهرب. بيسحب تايلر في اتجاه السور، وبيكون اوفي ونيج حزينين عليه جدا. بيفتكر تايلر ابنه اللي توفى من مرض السرطان. تايلر بيرمي نفسه من فوق الجسر وبيقرب فراد علشان يشوف هيخرج ولا لا، لكنه ما بيخرجش فبيتاكد انه مات. بتهرب نيج مع اوفي في الطياره بيعيطوا على موت تايلر. في الوقت ده امير بيكون بيتفرج عليهم من بعيد وشايف كل حاجه. بتعدي 8 شهور وبنشوف نيج اللي بتقتل امير في الحمام برصاصه في دماغه، واوفي اللي بيكون في تمرين السباحه وبينط من ورا ارتفاع عالي، وبيقعد في قاع البسين وبيكون كاتم نفسه زي ما كان بيعمل تايلر بالظبط. اول ما بيطلع من البسين بيشوف شخص واقف وبيبص عليه، وطبعا بيكون تايلر اللي قدر يهرب من فراد بعد ما كتم نفسه مده طويله في الميه واقنعهم انه مات. وبكده بيكون خلص فيلمنا. استنونا في فيلم جديد واكشن جديد.